في فيديو النهاردة هنشوف طريقة عمل البطانة للشنطة الباك الجميلة دي بالإضافة لليد. ولو لسه ما شفتوش فيديو الشنطة نفسها هتلاقوا الرابط في صندوق الوصف. هبدأ باليد وهعمل عقدة بداية بعد ما اسيب حوالي 15 سنتي خيط، واشتغل سلاسل بطول من 110 سنتي ل 150 سنتي حسب طول صاحبة الشنطة. من السلسلة التانية أبدأ أشتغل غرز سحب. أنا هنا بشرح الطريقة على نموذج صغير لليد. لما بوصل لآخر سلسلة بسيب عقدة البداية واشتغل سلسلة واشتغل سحب على سلاسل البداية من الجهة التانية. لغاية آخر سلسلة، واقطع الخيط برضو بعد حوالي 15 سنتي. أنا اشتغلت اليد بطول 110 سنتي. دلوقتي هعمل رباط الشنطة. قصيت خيط بطول 3 متر بالظبط، ربطت طرف الخيط في أكرة باب البلكونة الحقيقة اللي أنا قاعدة جنبها، وببدأ أبرم الخيط بالشكل ده في نفس اتجاه برمة الفتلة. لما فكيت الطرف المربوط وقربت الطرفين لبعض بنلاقي الخيط لف بالشكل ده، وهو ده الرباط. نحاول نخلي العقدة في نص الرباط مش على أي طرف من الطرفين. ونمررها بمساعدة إبرة الكروشيه بالطريقة دي.
بكده هنلاقي فتح وقفل الشنطة سهل جدا لأن الرباط رفيع. وكمان مش هيكون محتاج أي إضافة للأطراف. علشان أعمل البطانة هناخد المقاسات الأول. هقيس الواجهة من أعلى نقطة من فوق لغاية نص القاعدة من تحت، وبالعرض من نص الجنب بالظبط لنص الجنب التاني. المقاسات اللي أخدتها دي بزود عليها 2 سنتي للخياطة، فقصيت قطعتين قماش 30 سنتي في 32 سنتي، دول للوش والظهر. وعشان أعمل الحاجز اللي في النص بقيس عرض الجزء ده بس، وارتفاع الشنطة من الجنب، وقصيت قطعة فوم بالمقاسات دي وممكن الاستغناء عنه، وبقصلها قماش أتنيه وأقفله عليها بالشكل ده. وللجيب قصيت قطعة بطول 36 سنتي وعرض 16 سنتي. وهبدأ من الجيب، بتنيه وخيط الناحيتين دول الأول، وبعدين أقلب الجيب. وعشان أخيط الجهة التالتة أتني حرف القماش لجوه كده، واخد الغرز من جوه لطبقة واحدة، يعني صوابع ايدي الشمال بتتأكد ان الإبرة ما بتطلعش لبره، هي بتخيط الحروف المتنية لجوه بس.
لما بخلص بتكون الإبرة لسه موصولة بالجيب، بجيب قطعة الظهر من البطانة وأحدد مكان الجيب. وقبل ما أبدأ في خياطته لازم أثبت الأركان بدبابيس الأول. على الناحية التانية هبدأ أخيط، وأكون حريصة برضو إن الإبرة ما تطلعش للطبقة التانية من الجيب، يعني هنخيط طبقة البطانة في طبقة واحدة من الجيب. الحاجز اللي هيقسم البطانة لخانتين، هقفل القماش على قطعة الفوم بالخياطة من الثلاث جهات، وبستخدم الدبابيس لتثبيتها في الأول. هحط الثلاث قطع فوق بعض، القطعة اللي في النص هتكون لتحت حوالي 4 سنتي. وابدأ أخيط الطبقات كلها من الجنب مع بعض بالطول. وخيطهم كلهم مع بعض من الجنب التاني بنفس الطريقة.
ده شكل البطانة من فوق عند فتحة الشنطة. من ناحية القاعدة هثبت كل الحروف مع بعضها الأول بدبابيس. وبعدين هخيط الأركان بالشكل ده. بعد خياطة الأركان أقفل القاعدة وأخيط الطبقات كلها بالعرض. وده شكل البطانة. بس قبل تثبيتها لازم أكمل إكسسوارات الشنطة. هنحتاج 4 حلقات. أنا هستخدم القطعة دي في إكسسوارات الشنط، بيسموها كوبري. بيكون معاها قطع المعدن دي وضرورية جدا في تثبيتها.
وهنحتاج 2 جنش هنشبكهم في اليد بإبرة التنظيف، وعشان كده سيبنا الخيط اللي في بداية ونهاية اليد. علشان اخيط البطانة في الشنطة انا بحب استخدم خيط الصيد البلاستيك. غرز الخياطة لما بتكون منتظمة وماشية مع غرز الكروشيه بالظبط بتكون النتيجة مثالية. من أجمل التصميمات اللي نفذتها وأكتر شنطة عملية. مستنية أعرف رأيكم فيها، واستنوني في فيديو جديد وفكرة جديدة.